الخير. النهارده نشوف سمك الحجاري اللي في النيل. حابه اوريكم الاسماك الحلوه اللي بتبقى فيه والاسعار عامله ازاي. نتابع مع بعض. وده قشر بيض. بكام؟ نعم ده ب 130 يا غالي. وده والقشر ب 170 مش هقول لك قشر بلدي والله وجايين الصبح والله بتحصل يوم. شايفين الحاجات الحلوه والجمال. ايوه ما شاء الله يا جماعه، اسماك تحفه واسعار النهارده زي الفل. الجمبري ده ب 150 وده ب 500. وبكام الجمبري ده؟ ده 300 وده؟ ده 300. دي الحنشان بكلاويز مش كده؟ بكام؟ اه البكلاويز ده الفاتح بكام؟ خلاص كده انا اشتريت السمك اللي انا عايزاه وخلاص. اسعار حلوه جدا والاسماك جميله قوي قوي جوه. كل الانواع اللي انتوا عاوزينها تلاقوها. يا ريت تيجوا تزوروا الحلقه.